عطاونا المعدلات. هذيك البنت هذا ما نعرفوها. 6 رجعها 16 6. 16. حبس كيما راك، حبس. حاط التليفون وتشوف البيتا تاعك. معدل تشوف البيتا تاعك. اعطيني البيتا، اعطيني البيتا، اعطيني البيتا. انت يليق لك غير مكحلة، انت مكحلة، راح نحسب لك. Bon المعدل 16، مليح، راه مليح اولي 16. هاتشو نحسب لك، هاتشو نحسب. تحسب لي انا ماكش داير فيا confiance. Bon اللغة العربية 4. ما خليك ما تحسبليش. أنا français نص. أنا نحسب ما تحسبش، ما تحسبش، أنا خايف. اللغة الإنجليزية نص. لا زيرت روحك شوية، الفصل اللي فات جبت 2.5. الرياضيات 0.25. العلوم الفيزيائية 1. تربية إسلامية نص. وديتها كفر. رحت عبد الأصنام وخلاص. حبسها بزاف بزاف من الحسابات. واحد صاحبك راه يعيط لك برا، تسمع فيه؟ روح روح لك نكمل عليك انا الحساب، روح. العلوم الفيزيائية 0. ولدي نضحك عليك ولا نضحك على روحي؟ نهضرو. المجموع 25 تقسيم 9. شحال المعدل؟ راه 3 هنايا. كيف راك قايل لي دي 16 تاني؟ Oui calculatrice راهي خاصة. 16. لا لا ما ديتش 3، ديت 16. مش خربية، مش خربيك.